بسم الله يا مصطفى بالله كذ يا رسول الله يا جعفر الدرية حبيبي يا يزد قل لي يا عروة قم لي هي نور بدر لي في سري والجاري حبيبي بالله قابلني بالباب أدخلني في الحال لاحظني باليسر والنصر بالله بشرني باللطف عاملني بسر كملني في الصبح والعصر بالله قربني بالكشف أكرمني بالنور عممني يا منبع سر بالله أنعمني بالوذل في الحين ولمني من هوني يا مرهم صدري حبيبي يا كامل الغرم والعز والعظم كن رافعا همي يا منتهى القدر مبيبا يا كافي الحزب بالحفظ يا حسبي كن كاشفا كربي في الحال والحشر بسم الله يا مصطفى حبيبي يا عزوة الحسنى يا عزمة الأسنى بدر لما نثنى يا دائما نسويا